الشيخ عبد المجيد الزنداني أحد أبرز الشخصيات القيادية العلياء لحزب التجمع اليمني للإصلاح، يدعو كافة اليمنيين بجميع طوائفهم المختلفة لتوحيد الصف ومد اليد لجماعة الحوثي المصنفة في قائمة الإرهاب الدولي من قبل الأمم المتحدة. الشيخ الزنداني تجاهل كل ما قامت به جماعة الحوثي الإرهابية المتطرفة بحق الشعب اليمني خدمة لملالي طهران. في هذا التوقيت بالذات، وبعد اتخاذ القرار الأمريكي بتصنيف جماعة الحوثي ضمن قائمة الإرهاب الدولية، ظهر الشيخ عبد المجيد الزنداني أحد قادة حزب الإصلاح يدعو للصلح والتسامح مع ميليشيات الحوثي الإرهابية. هذا الموقف يستحق الانتباه والتحليل، حيث يطرح أسئلة مهمة حول الدور الذي يمكن أن تلعبه الحوارات والمصالحات في إحلال السلام وتحقيق الاستقرار في اليمن. لقد أربك إعلان الولايات المتحدة تصنيف الحوثيين كمنظمة إرهابية الكثير من الجهات المعنية على الصعيد الدولي، وجاءت هذه الخطوة في وقت تشهد فيه اليمن أزمة إنسانية مدمرة، حيث يعاني الشعب اليمني من الحرب الدائرة منذ سنوات ومن تداعياتها الوخيمة على الحياة اليومية والبنية التحتية للبلاد. لذا فإن السؤال الذي يطرح نفسه هو: لماذا يدعو الشيخ عبد المجيد الزنداني إلى الصلح والتسامح في هذا التوقيت الحرج؟ في هذا التوقيت، وبعد قرار تصنيف جماعة الحوثي من ضمن قائمة الإرهاب الدولية، يثير دعوة الشيخ عبد المجيد الزنداني للصلح والتسامح مع الميليشيات الحوثية الإرهابية اهتماما كبيرا. يفتح هذا الموقف بابا للنقاش والتفكير حول الطرق المثلى للتعامل مع الأزمة اليمنية وتحقيق السلام والاستقرار في المنطقة. من الواضح أن الصراع في اليمن قد تسبب في تدمير هائل وخسائر بشرية فادحة، وقد تضررت الحياة اليومية للملايين من اليمنيين. وفي ظل هذا الوضع المعقد، تحاول جميع الأطراف المعنية إيجاد طرق للخروج من الأزمة وتحقيق السلام. إن دعوة الشيخ عبد المجيد الزنداني للصلح والتسامح تعكس رغبته في إيجاد حل سياسي للنزاع وتقديم الحماية للشعب اليمني آل معني. قد يرى الزنداني أن الحوثيين، بوصفهم جزءا من الشعب اليمني، يجب أن يشاركوا في عملية السلام والمصالحة لضمان الاستقرار في البلاد. مع ذلك، يجب أن نتعامل بحذر مع هذه الدعوة ونأخذ في الاعتبار تاريخ الميليشيات الحوثية وأعمالها العنيفة. فقد ارتكبت الحوثيين انتهاكات خطيرة لحقوق الإنسان وشنوا هجمات على المدنيين والبنية التحتية والمنشآت الحيوية. وقد تسببت أفعالهم في تفاقم الأزمة الإنسانية في اليمن وتعطيل جهود تحقيق السلام. عندما قررت الولايات المتحدة تصنيف ميليشيا الحوثي كمنظمة إرهابية، أثار ذلك جدلا واسعا في الساحة الدولية. وفي هذا السياق، خرج اليوم عبد المجيد الزنداني أحد كبار قادة حزب الإصلاح ليدعو إلى وحدة الصف مع تلك الجماعة الإرهابية المتطرفة المسلحة التابعة لإيران، وخلال 9 سنوات من الحرب والدمار والقتل والتدمير وللتخريب وللنهب وللسلب فاصلة وللتنكيل بأبناء الشعب اليمني التي تمارسه جماعة آل حوثيين. لقد مرت 9 سنوات من عبث الحرب في اليمن، حيث واجه الشعب اليمني معاناة لا توصف. فقد شهدوا تدميرا هائلا للبنية التحتية والمنشآت الحيوية، وفقدانا كبيرا في الأرواح البشرية، وتفشي الجوع والمرض، وانتهاكات حقوق الإنسان الجسيمة. وتعدد الحوثيين هم الجهة الرئيسية المسؤولة عن هذه الأعمال الوحشية. وعلى الرغم من هذا الواقع المأساوي، فإننا لم نرى أي ظهور للزنداني طوال تلك الفترة، حتى اليوم الذي قرر فيه الظهور ليدعو الجميع إلى توحيد الصف مع جماعة الحوثي المتطرفة. إن دعوة الزنداني للوحدة مع الحوثيين تعتبر محاولة ساقطة لتبرير جرائمهم وتصرفاتهم الإجرامية. إن مجرد التفكير في توحيد الصف مع منظمة إرهابية مثل الحوثيين يعتبر انتكاسة خطيرة للشعب اليمني ومستقبل اليمن. فقد أظهرت سجلات الحوثيين بلا شك أنهم يسعون لتحقيق أجندتهم الشخصية على حساب الشعب اليمني، حيث قاموا بتفجير منازل اليمنيين ونهبوا ثروات البلاد. لذا ينبغي على المجتمع اليمني أن يتخذ إجراءات حازمة للتصدي لتلك الجماعة الإرهابية ومنع انتشار تأثيرها السلبي في المنطقة.
وعلى الجميع أن يتذكروا أن الوحدة الحقيقية لليمنيين لن تتحقق من خلال التعاون مع الإرهاب، بل يجب أن تكون على أساس قيم العدالة والسلام والحرية واحترام حقوق الإنسان. إن اليمنيين يستحقون حياة كريمة ومستقبلا مشرقا، ولا ينبغي أن يكونوا رهائن لأي جماعة إرهابية تسعى لتحقيق أهدافها الشخصية على حسابهم. لذلك يتعين على المجتمع اليمني أن يعمل بتعاون وثيق مع الحكومة اليمنية الشرعية والقوى الداعمة للشرعية في اليمن للتصدي للتهديد الحوثي ووقف التدخلات الخارجية التي تدعم هذه الميليشيا الإرهابية. ويجب أن تتخذ الإجراءات اللازمة لمنع تمويل الحوثيين وتجفيف منابعهم المالية، وتقديم الدعم اللازم للشعب اليمني في إعادة الإعمار وتحقيق الاستقرار. يجب أن نتذكر أن اليمنيين هم الضحايا الحقيقيين في هذا الصراع الدامي، وعلينا أن نعمل معا كمجتمع يمني لوضع حد للعنف والإرهاب والدمار في اليمن، ونسعى جاهدين لبناء مستقبل يعيد لليمن السلام والاستقرار والازدهار الذي يستحقه شعبه. عندما قررت أمريكا تصنيف ميليشيا الحوثي منظمة إرهابية، خرج اليوم الشيخ عبد المجيد الزنداني يدعو للوحدة مع الحوثيين بعد 9 سنوات من الحرب والدمار والقتل والتخريب والنهب والسلب والتنكيل بالشعب اليمني من قبل عصابة الحوثية الإرهابية. وخلال 9 سنوات لا نرى أي ظهور للزنداني، ولم يشارك ولو للحظة واحدة أو ساعة مع الرباط في مواقف الشرف والبطولة مع أبطال الجيش الوطني والمقاومة الشعبية ضد جماعة الحوثي الإجرامية. ورغم أن هذه المجموعة الميليشيات الإرهابية التابعة لإيران فجرت منزله وجامعته وهجرته من اليمن وسفكت دماء اليمنيين، فيخرج المجنون الزنداني الذي هو السبب الأول في الخراب والخراب الذي أصاب اليمن وشعبه. الشيخ الزنداني هو صاحب اليد الأولى والمخطط الأول والعقل المدبر لتدمير اليمن وسفك كل هذه الدماء. ومنذ العام 2011 وحتى اليوم، عندما اقتحمت جماعة الحوثي محافظة عمران وقتلت القائد العسكري حميد القشيبي واتجهوا نحو العاصمة صنعاء، واقتحمت جامعة الإيمان، وسحلت جنود القوات المسلحة والتمثيل بجثثهم في شوارع العاصمة صنعاء، ظل صامتا لم يتكلم، ثم هرب متنكرا بزي امرأة ترك كلا شيء خلفها خوفا من بطشال حوثين. ولم يبال بشعب سيعاني من ويلات ما قام به الزنداني من شق الصف الشعب اليمني وتفريخ وتقسيم القوات المسلحة اليمنية وزرع الفتنة والشقاق والنفاق السياسي في أوساط الشعب، عندما كان ينعق على مسرح ساحة التغيير ويزمجر ويتوعد، وثم يلقي الفتاوى ويسرد والأحواديث ويشرح الأحلم وينثر الأوهم ويبثي الاسم. وهاه اليوم نسي وتناسى وتجاهل كل ما حصل ويحصل في اليمن، وهو يعلم أنه من أشعل هذا الفتيل، وهاه خرج بكل جراءة ووقاحة واستهتار بدماء الشهداء والجرح، ينادي ويدعو الجميع إلى توحيد الصف مع الجماعة الحوثية التي شردت اليمنيين وفجرت منازله ومنازل اليمنيين ونهبت ثروات للشعب اليمني، لماذا في هذا للتوقيت بالذات وبعديان قامت أمريكا باتخاذ قرار تصنيف جماعة آل حوثي من ضمن قائمة الإرهاب الدولية ظهر للشيخ عبد المجيد الزنداني فاصلة أحد قيادة حزب الإصلاح يدعو للاتصالح والتسامح مع ميليشيات آل حوثي الإرهابية.